شو رأيك بهالمسلسل؟ أنت بتحبي المسلسلات الكورية، شايفته 100 مرة غيره. أوه هاد فيلم حلو اسمه حذاء الجرادة، شكله قديم وبجيب الهم غيره. شوفي هالفيلم اسمه سهرني وريحني، حلو مغامرات. لا لا ما بدنا إياه، غيره غيره. طيب شوفي هالفيلم الرومانسي، بما أنه الجو رومانسي شوي خلينا نحضر romance. شو هالمسلسل؟ لا في romance ولا يحزنون غيره. طيب ها شو رأيك بالوثائقيات؟ أي شيء، بدنا نسهر ونشوف شيء حلو. حاضر بأمرك. ها هاي قناة حاوية المعرفة، كلها علم ومعلومات. لا بنعس غيره. طيب طيب ها هذا الفيلم اسمه إصبع برلين، فيلم جديد، شو رأيك؟ ما حبيته لهالإصبع، قصدي فيلم الإصبع غيره. طيب طيب بأمرك. ها هذا الفيلم اسمه اسفنجة بتاع كله، والله فيلم حلو، خلص خلينا هون. حضرته شي 50 مرة، بدنا action action. طيب بأمرك. ها ايوه فيلم طخاخة فلافل، الاكشن فيه مليون غيره. وهيك لا، وهيك ها، وهيك غيره، وهيك ها، وهيك ما بدي، وهيك غيره، وهيك ها زودتيها. ها ها ها. وبعدين مع هالفيلم الخرا. ها هات فيلم حلو يا زلمة، من زمان حطلنا هيك فيلم حلو. شو هذا الفيلم؟ هات فيلم اكشن اسمه خازوق احمر، حلو بجنن. يعني انا شو لازم اساوي؟ شو التصرف السليم يلي لازم اتصرفه حاليا؟ معلش لو سمحتوا خبروني، لانه ما بدي اتصور وتهور، اتهور واتصور. خلص خلص.